لا تحاول تحسب للحياة حساب، على الله العظيم الحسبة خليها. خليها. وبالخاشوقة بالك تجمع بدنياك، آخر شي ترى بجفجير تطيها. يا الله. المهم لقمة خبزتك من حلال تكون. نعم. البطن لا بالأكل، بالعفة أغنيها. نعم. لقمت المو حلال شما تلج ما يفيد، لو تشرب نهر رايح تغص فيها. تغص بيها. تغلط على الدنيا تريدها تعليك؟ لا. هي الدنيا دنيا، الدنيا شعليها. دنيا شلون رايد منها بس تطيك، ما تطيك إذا ما أنت تطيها. أنت تنطيها. أنا الحمد لله زين بأحسن حال. الله حياة يزيدك. اني مشاكل ابد ما بيها، بس شوية ضيم وفوق حفنة جروح على شوية هموم وعادة مشيها. عادي هاي كلها. هذني وفوقهن مخلوط سم وسم. يا الله. هذني وبس، بعد ما عندي شي بيها. ها لا انسى ظلت حرقه عندي هنا، هاي النقطة اسف كنت ناسيها. الله أكبر. انا الدنيا جتني جروح منها هواي. يا الله. لا اوصل طبيب ولا اداويها، مو بس طوب يطب جروحي 100 طوب، شنو انت شعبالك عود اداويها؟ الله اكبر. عندي جروح يمشن على الملح حفاي، حتى مبينات بطول رجليها. انا وعيني ايش كثر يا ما قعدنا هواي مقابيل المراية اقعد وحاكيها. وحاكيها. لا تصرفين دمعك للزمن ضميه، مصلاويه صير الدمعة وفريها. وفريها. اكض عيني من اذنها بحيث تدري شلون مثل الطفل الصغير انا وصيها. الله. اقول لها دموعك ذهب لا تبكين، بالك عالتنك بدموع تذريها. تذريها. الجرح ماتت ابرته مات خيطه. ما تخيطه. الجرح ماتت ابرته مات خيطه، ايش عجب مرعفته جرحي مات خيطه. جيت سعوف رد تشوف بينزوف حتى تروف، ليش تروف؟ الجرح متعمد انت مات خيطه، انهجم بيتك على هالقابليه. يا الله. الله.